سالو مي زيليف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك على حسب الكومونتير كنلقى ان بزاف كتبتوا لي الصفحه 37. هاد لاكتيفيتي لونغ يعني فيها لا كونجوغيزون وماشي ما صعيباش سهله. كيف ما شفتوا ما حاولت انني ما نطولش الفيديو بزاف باش دغيا نشارجي ونعاود يعني نتلا شارجي ونعاود نخدم معكم فيديو اخر، حيت لقيتكم بزاف لي كومونتير طلبتوا مني نخدم معكم امتحانات. بغيت نكمل غير هاد السيكونس هادي، دابا سيكونس 4 نكمل لي دروس اللي في السيكونس باش نبدا معكم امتحانات، حيت كاينين الامتحانات اللي عندي اللي موجداهم باش نخدم معكم فيهم شي دروس مازال ما خدمناهمش. داكشي علاش قلت نكمل بعدا لا سيكونس باش ملي تشوفوا في الامتحان تكونوا كاع الدروس خدمناهم وشرحناهم. دونك نبداو. كيف ما كتشوفوا هذه هي لاكتيفيتي اللي عندنا. دونك utiliser les verbes avoir et être à l'imparfait. نستعملوا le verbe avoir، نستعملوا l'auxiliaire avoir و l'auxiliaire être في l'imparfait. هنا تقولوا être و avoir l'imparfait ساهلين، ولكن راه ماشي بهذه الطريقه اللي هي سهله غير يعطيك كونجيغاسيون تحفظوا، ولكن كيفاش غادي تستعملوا في لا ديسكريبسيون ملي تبغي تكتب كونت، ملي تبغي انت تكتب كونت. مثلا في الكونت الاولى اللي كانت عندنا نقدر نسولكم استاذ يقول لكم مثلا كيل سون لي زانديكاتور دو طون ديجا فيو. شنو هما لي زانديكاتور مؤشر الزمان اللي حنا شفناه؟ مثلا كبدايه يلاه كنبغي نكتب انا لو كونت ديالي باش كنبدا. يعني اول حاجه غادا نقولها il était une fois. هاد il était une fois فين هو الفيرب فيها؟ راه هو être ياك لوكسيليير être. فاش مكونجوغي في لامبارفي il était. حنا نشوفوا لا كونجوغازون. قبل ما ندخلوا للنص استاذ يسولكم كيل اوني لوتور دو سو تيكست، شكون هو الكاتب ديال هاد التكست هذا. دونك انا شوفوا المصدر النص قسمته على جوج. ملي كتشوفوا ديما دابخي هذيك اللي حدا دابخي هذاك هو لوتور، واخا ما تعرفش كاع الفرونسي لا امتحان ما تضيعش هاد النقطه. اول واحد هو لوتور، ثاني حاجه يقول لك دو ايتيري سو تيكست، منين مقتطف هاد النص، يعني شنو هي لا سورس. هو هاد الثاني دابا الثانيه هو المصدر النص، يعني شنو سميت الكتاب ولا القصه ولا لوفغ اللي جابوا لنا منها هاد ليكستري هذا. يعني جوج حاجات لتحت ما خصكمش تنساوهم. دونك دابا نقرا لكم هذا الباراغراف. ان اوغر فيفي تو سول، الغول كيعيش بوحدو. كوم لا بلوبار دي زوغر، يعني بحال كاع لي زوغر، يعني كاع بحال الغول الاخرين. il était grand يعني ضخم كبير. il avait des dents pointues، عنده واحد لي دون سنان بوينتو يعني مقمقمين حادين. une barbe piquante، وعنده اللحيه بيكونت يعني كدق. ان ني انورم، عنده واحد لو ني ضخم كبير. اي ان غرو كوطو، وعنده واحد الموس كبير. il était toujours de mauvaise humeur، ديما ما عندوش الكانه. mauvaise humeur يعني الكانه ديالو ما كايناش ديما. اي افي توجور فان، ديما فيه الجوع، يعني ديما فيه الجوع وباغي ياكل الناس. دونك هذه الباراغراف. حنا دابا نخرجوا لي كيسيون الاسئله ومن بعد نشوفوا كيفاش تستعملوا اتر افوار، حيت هما يعطوكم في الامتحان اونتر بارونتيز صرف هاد النقط عمرهم اما باتر اما افوار. هنا فين عسوحلو، راه ماشي في الكونجوغازون راه تقول واش دابا انا ندير اتر ولا دابا انا ندير افوار. يعني دابا هنا نخدموا اسئله ومن بعد نشرح لكم في التمارين كيفاش تعرف راسك دير اتر هنا وكيفاش تعرف راسك تخدم افوار. دابا السؤال قالك جو ريليف كيلكو كاليفيكاتيف دو بورتري دو لوغر دون سو تيكست، يعني نجبد النعت باش نعتو لينا لوغر. هادشي باش نعتو. قالو فيفي تو سول كيعيش بوحدو، il était grand ضخم، il avait des dents pointues عنده سنان مقمقمين يعني حادين، une barbe piquante كدق، ني عنده واحد لو ني انورم ضخم، ان غرو يعني هادو هما. والكانا موفيز هومور يعني ما عندوش الكانا. هذا بالنسبه للبورتري مورال، المورال ديالو خاسر. نشوفوا السؤال اللي تحت منه. دونك السؤال قالك جو بريسيز لو طون دي دو فيرب افوار اي اتر. قالك هذا افوار و اتر في التكست فاش مصرفين؟ بيان سور راهم مصرفين فاش في لامبارفي. دونك هنايا عندنا السؤال الطابلو تحت منه قالك جو ريليف لي فراز كي سون كونسترويت افيك دو فيرب. يعني شوفوا الخانه الاولى قالك نجبدوا كاع لي فراز الجمل اللي هما مصرفين لينا مركبين لهم فيهم فراز افيك اتر اللي فيهم لوكسيليير اتر. دونك في النص هما هادو راه ما ضربت جيت نديرها اطار ودخلت واحد في وحده. المهم اللي فيهم اتر هما هادو راه كيبانوا الي تي غرون. الثاني اللي تحت منا الي تي توجور دو موفيز هومور، هادو هما اللي مستعملين حنا فيهم اتر. هاي الي تي غرون il était toujours de mauvaise humeur، يعني il était انا مستعمله être. الخانه الثانيه كيقول لك اللي مع avoir هما هادو il avait يعني مستعملين مكونجوغين فيهم avoir. il avait des dents pointues و avait toujours faim ديما mauvaise humeur، هما هادو اللي كنستعملين حنا معاهم avoir. السؤال اللي تحت منه قال لك جاناليز
j'analyse la construction des phrases. يعني هاد لي فراز اللي جوج لتحت اللي عطينا هذيك لا كونستركسيون، يعني عطينا جمله وقلناها كيفاش كتكون افيك سي دو فيرب. يعني عطاونا جمله حنا نركبوها فيها افوار، وعطاونا هاد لا كونستركسيون افوار بلس نون بلس ادجيكتيف، وعطاونا لا فراز نصايبوا جمله من عندنا فيها شنو، فيها اتر بلس ادجيكتيف. هنايا الاولى قالك هذه حنا نصايبوها على شكل جمله، عندنا افوار يعني ندير سوجي زائد افوار، جمله فيها افوار يعني نقول il avait افوار هي عنده، il avait بلس نو يعني عنده شنو نو، مثلا عنده قميجه زائد ادجيكتيف يعني نعت داك القميجه، يعني il avait كما كتشوفوا هنا في ليكزامبل il avait une chemise blanche نعتها. نشوفوا دابا الثانيه، هنايا عندنا اتر يعني نديرو جمله فيها اتر، يعني ما اتر كتستعملي يعني هو، كنهضر هو مثلا ولا كان زائد ادجيكتيف، يعني نقول il était هو était يعني هو il était، ونعتو كي داير نيجا ما عندناش كاع نو، يعني ما نعتو هو كشخص كاركتير كي داير. يعني هنا شنو كتلاحظوا ان باش نبغي نوصف البورتري فيزيك المظهر الخارجي غنستعمل افوار. il avait un nez عنده نيف بلان، il avait une bouche grande، il avait ملي نبغي نقول حوايج شنو عنده يعني شنو لابس ولا شنو عنده في الجسم ديالو كنستعمل افوار. ملي كنبغي نوصف البورتري المورال ديالو كي داير هو كنقول نيشان هو خايب هو زوين، يعني كنستعمل غير اتر. يعني il était كيما ليكزامبل هنا il était méchant. دونك السؤال اللي تحت منه هاد الطابلو الصفر شنو عطاونا قالك اتر و افوار، وحنا نصرفوهم نديرو لا كونجيغيزون ديالهم، يعني نصرفوه في ال ونصرفوه في نو ونصرفوه في فو، وهما ديجا راه عاطينكم جو روتيان، هما اصلا عاطينكم جو روتيان هي ها هو مصرفين. يعني باش بلا ما نضيع عليكم الوقت ونبقى نكتبو ونعاودوه، نشوفوا التمرين الثاني اللي ورا جو روتيان. ها هو افوار مصرفينو جافي tu avais il avait nous avions vous aviez ils avaient. être j'étais tu étais ils étaient nous étions vous étiez ils étaient. دونك هذه غتوليو تكتبوها في الطابلو الصفر، تاخذوا غير ديك الضمائر اللي عطاوكم. دابا هذا التمرين مهم بزاف. علاش مهم؟ حيت هنا قال لك شوفوا السؤال قال لك جو كومبليت لو فيد، انا نملا الفراغ باغ لي فيرب اتر و افوار، يعني ندير اما اتر اما افوار كونجوغي على لامبارفي. يعني دابا غتقرا لا فراز وغتبقى تفكر واش غنستعمل فيها اتر واش غنستعمل فيها افوار. باش نشرح لكم هكا بطريقه سهله ومن يعطيكم اسد بحال هكا جمله ويقول لك دير فيها اما اتر اما افوار، يعني وحده فيهم اللي تجي. فوقاش كنستعملوا اتر؟ يعني سمعوني مزيان، فوقاش كنستعملوا اتر؟ ملي كنبغي نوصف البورتري مورال، ملي تكون عندي جمله فيها شي حاجه مورال، يعني الشخص الداخلي ديالو قبيح فقير غني عند مغيار ميشون جونتي بولي، ملي عم غير نهضر عليه هو كصفه كداخل ديالو مورال. ملي عم بغي ندير افوار، ملي عنقول افي عنده 7 سنين، عنده دار، عنده تريكو نعتو، يعني عنده شي حاجه شيء. ولكن ملي كنستعمل اتر كيكون هو كنهضر عليه هو. نشوفوا ليكزامبل، شوفوا معايا ليكزامبل دابا قالك لو بيزون بوفر فقير، اذا شنو غنقول هو يعني اتر، يعني اتر مورال، المورال دي والمورال ولا ماشي كنستعمل غير في المورال اتر ايتي، وكنهضر عليه بصفه عامه المورال ديالو ولا هو كي داير كشخص ما عنده حتى حاجه فقير، يعني راه كيهضروا لنا عليه، راه ماشي كيقولنا عنده شي حاجه، راه كيهضروا لنا عليه. يعني ملي كيهضروا لنا عليه يعني هو ككاركتير كي داير كشخص، يعني حالته كي داير الحاله، يعني اتر كنوصفوا به الحاله. انا لقيت الكلمه الاتر هو كتبغي توصف الحاله ديال داك الشخص كي دايره زوين ظريف خايب فقير. اذا اولا كي قلنا لو بيزون يعني الفلاح، شنو نقول الحاله ديالو كنوصف الحاله، اذا غنستعمل اتر. était pauvre le paysan était pauvre. شوفوا اللي حداها مي il généreux، ولكن هو généreux هي كريم. اذا كريم انا شنو كنوصف الحاله ديالو هو كي داير، يعني عاوتاني غنستعمل اتر. يعني لو paysan était pauvre mais il était généreux، هو فقير ولكن كان كريم. دونك نكملو il une vache يعني il نقولوا هو vache، انا بعد درنا اتر راه يتسمى هو، اما درنا هو بوفر هو فقير هو جينيرو هو كريم، واش نقول il هو vache هو بقره. دونك شنو ندير؟ ماشي هو اتر انا ما كنوصفش الحاله ديالو هو بقره، راه نقول افوار عنده، افوار هي عنده يعني الشيء. il avait une vache عنده vache et une chèvre. اللي تحت منها il شنو نقول هو كونطون فرحان دو لي كوندوير
à la prairie يعني هو كيكون فرحان ملي كيديهم لا بريري يعني في الحظيره. واش غنقول هو يعني اتر هو في الحاله ديالو هو يعني حاله هو فرحان يعني نستعمل اتر، ولا غنقول افوار يعني كنهضر على الشيء يعني عنده اون فاش. ميمكنش غنقول كونطون شنو غنقول دابا يعني الحال ديالو هو il était content كيكون فرحان ملي كيتم غادي بيهم. دونك هنا شنو نو à la forêt يعني شنو نقول حنا à la forêt quand un loup surgit يعني حنا نقولوا كنا في الغابه. كنا يعني كنتو راه هو لو فيرب اتر يعني كيوصف الحاله، ولا كيقول لك كنتي هو كان يعني نو زيتيون à la forêt كنا في لا فوري quand un loup surgit des bois يعني حتى خرج واحد لولو من الشجر، ظهر لينا واحد لولو. نو شنو نقول نو كنا يعني افوار شنو كنقولوا بور. هاد زعما بور كتقول انا خايف، ما كنقولش جو سوي بور انا هو الخوف، كنقول جي بور عندي الخوف انا خايفه. اذا نصرف افوار في لامبارفي نقول نو زافيون بور ا سو مومون ان شاسور كي واحد الشاسور كان حدانا كان يعني اتر كي ايتي ا كوتي كان بالجانب il s'approcha قرب منا il ان فوزيل يعني عنده شنو فوزي يعني عنده بندقية يعني نقول عنده شي حاجة عنده. إذن افوار il avait un fusil sur l'épaule le loup se sauva. السؤال اللي تحت منه قالك جو كومبليت لو فيد على ملء الفراغ باغ افوار و اتر. انا غادي نعمر باتر ولا افوار ماشي غادي نصرفهم، هي كلمه ما مصرفاش كتجي هكاك. يعني شوفوا هنايا عندنا فان يعني شنو كنقول واش اتر فان ولا افوار فان. افوار يعني فيه الجوع، افوار فان صواف العطش ما كنقولش اتر كنقول افوار صواف. يعني هادو خصهم يتحفظوا باش تعقلوا عليهم. كالم يعني الحاله ديالك كتوصف الحاله ديالك كالم هادي، اذا غندير اتر كالم. بور يعني عندك الخوف، اذا غندير افوار. بوتي يعني انت كيفاش داير يعني الحاله ديالك غنقول اتر بوتي. غيزون غنقول افوار غيزون عندك الحق، يعني اللي عندك راه كنستعمل في افوار، واللي كنوصف الحاله ديالك كنقول اتر. وغيزونابل محق يعني انت كي داير كشخصيه هادي ولا هادي اتر. دونك انا كتبتهم يعني نديرو اتر غيزونابل. يعني افوار هادو خصهم يتحفظوا باش لا تحطوا لكم امتحان تعقلوا عليهم. اللي كنقولوا عنده اللي كنوصف بها الحاله هو اتر. دونك هنا السؤال ديال جوري انفيستي قالك بور ديكرير ان بيرسوناج باش توصف بيرسوناج دو مون شوا جوتيليز 3 فراز ديسكريبتيف سولون لي ستركتور. عطاونا داك ستركتور ا و بي قالك نديرو منهم 3 ديال الجمل ديال الوصف. يعني انا نوصف باتر ونوصف بافوار. في الامتحان الاستاذ يعطيكم، انا نبدا نخدم معكم امتحانات وتشوفوا الطريقه كيفاش. يعني في الامتحان الاستاذ يعطيكم هاد لا ستركتور ا و بي وانت خصك تخرج منها جمله. يعني هي ا شنو فيها برونون يعني هو الضمير اسم احمد، برونون ولا il زائد فيرب على امبارفي هي il était. هي ديك الثالثه هي الثالثه اللي درتها في جمله بالصفر il était fatigué. و بي هي جوج الفوقانيين يعني وصفت جوج حاجات.